بسم الله توكلنا على الله. السلام عليكم البنات. شوف نتوي على 4 قلنا الطول 90 قلنا الفوق غادي نخليو لاستيك. العرض هنا بغينا نقبتو المكان اللي عريض بزاف هو البسان بحال هكا. هو هذا 34 حدو ديرو 33 جاه. الطول ديال البسان هو اللي عريض كتر من الفوق وكتر من الركبه. اولا نخليو واحد 4 ولا 3 ديال لاستيك. نعبرو 30 سنتيم ديال الطول ديال البسان. العرض تاع البسان هو هذا. هنا قلنا الطول 90. ناخدو الرجل من التحت درت فيها 17. طول تاع من الطول الفوق للركبه، الطول الفوق الركبه هنا 45. من الفوق للركبه 45 سنتيم. ناخدوها ناخدو العرض ديالها. العرض تاعها 25. هذا مولاتو شويه غليظه. نجيو من الركبه غادي نجيو من الرجل من هنا لهنا درنا 17. نزيدو 17 سنتيم في البالمه من التحت، وكنزيدو 2 سنتيم على حقاش هاد الثوب كيشرب شويه. واخا درتو في الماء تشرب مزيان، ولكن تنديرو بحساب الزياده. ومن هاد النقطه هادي نجيو لهنا للبسان. تنفصلو على القفا وتنطراسي معكم بالستيلو باش يبان. الحزام غادي نقصو من هنا واحد 5 سنتيم، 5 ديال السنتيم ديال القعده، ونجيو من البسان للقعده. هذا سروال عادي ديال البيجامه. اولا تنقطعو تنقورو هاد التقويره هادي
باش ما يبقى مخنش من الرجل، تيجي مسانتري. غنديرو هاد المسطره هادي باش تعطينا لعبه بالتدقيق. اولا كنجيو من هنا، هذا سروال ديال البيجامه عادي، تنخرطوه من الفوق ونعاودو نخرطو من هنا من الرجل. تنجيو حتى البالمه تنطويو طويه عاد نقطو. ها هو السروال دابا شفتو كي جا مخروط، هذا بلا خرطه، الخرطه ديالو منه كنخرطوه من الفوق ومع الاقتعام من هنا كيعطي العرض للبسان بدون خرطه هذا. ومن القدام تنحيدو هاد الطرف الفوقاني وكننزلو بهذا القدام هذا. تنقوروه هذا الامام، تنطيحوه شويه على اللور وكنخيطو من هنا بالماكينه. في الخياطه غادي نوريكم كيف ديروا. المهم القدام عندنا طيح، اللور يبقى عالي لان مع البسان تيكون تيهز. وهذا هو السروال ديال اليوم. اما بالنسبه للطوني مولات هاد اللبسه هادي عندها لي هونش رقيقه من الفوق، ولكن لي هونش عندها رقيق. نديرو الثوب على 4، الثوب دايما على 4. تنعبرو التقويره هي الاولى عندها 7 سنتيم، 7 ديال السنتيم في التقويره. على 3 هذه التقويره الاولى. من هنايا على الصفر وكنهبطو من هنا ب2 سنتيمتر. تنخليو الكمام فيهم 18، لان الثوب ضيق ما كاين ما نقصو فيه، وكنجيو حتى لهنا ونقورو.
هنا 8 سنتيم. غنجيو نقورها. اولا تقويره ديال اللور والقدام، الكتاف تنطيحوهم، الكمامي تنقادو لان الثوب ضيق، واحد شويه كندخلو هنا تنكضريو الفتح، كنحيدو هاد الطرف الفوقاني القدام بغاتو مولاتو كل فيه بغات فيه 20 سنتيمتر. هذا القدام، ها هي التقويره هي كي جات. المهم هاد التقويره اللي حيدنا ما ترميوهاش، تنفصلوا عليها التبطين ديال الكل، وهذا هو الاهم. الناس المبتدئين والناس اللي يلاه بداو في الفصاله فاهمين شويه وتيطلبوا مني باش يكملوا، ووعدتهم تندير معاهم هاد الفصاله فسميتو. قلت لهم غادي ندير معكم فيديوهات ديال الفصاله. كاين اللي بزاف ما عرفش التقويره، ما تعرفش يلصقها ولا يفصلها. الناس المبتدئين والناس اللي يلاه فاهمين شويه. هاد الطرف اللي شاط غادي نهزو منو التقويره. التقويره غادي نعبرو بها الكول بحال هكا، غنخليو واحد 10 سنتيم من الفوق ونجيو حتى لهنا، ونقورو هكا. نشقو واحد الشقيقه. هذا التبطين ديال التقويره. نجيو حتى الاخير تاع الثوب، نجي من هنا باش ما نضرق عليكم. نتراسيو التقويره على العرض اللي بغى الانسان. كاين اللي تيبيعها رقيقه بحال البيين، كاين اللي تيبيعها عريضه.
دابا هذا هو التبطين ديال هاد التقويه. ها هو كي جا ما تيجي لا قصير ولا ضيق ولا تيجي هو هذاك مسانترين. هادو الناس اللي طلبوا مني التكويره وغادي نوريهم كيفاش يلصقوها في الماكينه. دا هو الشكل كي تجي. دابا انا ركزت اليوم على التكويره بزاف. الناس اللي طلبوا مني التكويره ما تعرفوش يلصقوها ولا يفصلوها، الناس المبتدئين واللي فاهمين شويه في الفصاله. وهذا هو الفيديو تاع اليوم. دابا تنخيطوا هاد التبطين كنديروا الوجه على الوجه. في الخياطه انا غادي نوريكم كيفاش تنخيطوا الكتاف، هما الاولين يتخيطوا، عاد نقلبوا التو نديروا هاد البي هاد التبطين نديروا الوجه على الوجه. وديك الساعات غادي نكمل معكم تتمه الحلقه. اما السروال من بعد نمشي للماكينه عادي نوريكم كيفاش تخيطوه. الناس اللي يطلبوا مني باش يفصلوا السروال ما عارفينش ليه نهائيا، غادي نفهمكم اكثر في الخياطه بالنسبه لي بيتخيط. يلا الى اللقاء، الى فيديو اخر.